الملك ديالنا راه هو ملك، راه تيحكم بالسياسة اللي كيشوف، ما يمكنلوش يمشي ضد الشعب ديالو. ما يمكن. ولا كانوا هاد العفاريت وهاد التماسيح عندهم القدرة باش يتكلموا ويسيطروا على التلفزيون ويسيطروا على الإذاعة، فهمتيني ولا، ويسيطروا على واحد العدد ديال الوسائل ديال الإعلام، ويسيطروا على واحد العدد ديال المواقع الاجتماعية، واللي تكلم بحال السي المهداوي يحكموا عليه 150 مليون وما نعرف شنو إلى آخره، وبغاو يسكتوا الجميع. راه في الآخر راه هو ما يمكن له يحكم إلا بداك الشيء اللي كيشوف، خاصو يشوف حاجة أخرى. راه حتى الأسر ديالكم راهما واصلين ليها. دابا نتوما عائلاتكم متفاهمين ياك؟ غدا غتنوض لكم الرقاطة في الدار، غتقول لك المرأة هذه 20 عام وأنا مزوجة بك ولا 30 عام، والدولة دارت لي 1500 درهم في الشهر ديال القيام بشؤون البيت ولا 1000 درهم، هي جاتك واحد 24 مليون غتعطيها لي دابا ولا تكتب لي بها ورقة باش ملي تموت ناخذها عاد يديو. ما يمشيو فعوط ما يمشيو للمشاكل ديالنا الحقيقية. بناتنا جالسين بلا زواج، فعوط ما يشوفوا يعالجوا المشكل ديال العنوسة ويشجعوا الشباب على الزواج ويسروا لهم السكن وكذا، غاديين كيشوفوا هذوك اللي مزوجين ووضوا بيناتهم الرقاطة. واش هادشي صحيح ولا أنا غير كان؟ وأنت القضية عندك سخونة الأخ الكريم، راه ماشي عندك أنت، راه عندنا كاملين، راه عندنا كاملين، راه عندنا كاملين، فهمتي؟ فعوض ما يقابلوا يشوفوا بناتنا جالسين بلا زواج، هاد البنات هادو حتى الفوقاش غادي يبقاو بلا زواج؟ ملي غادي يكبروا شكون اللي غادي يكبر معاهم؟ شكون اللي غيديهم للمستشفى؟ شكون اللي غير إلا ماتوا غيدفنهم؟ راه كاين دابا اللي كنقول لكم والله إلا السيدة أستاذة جامعية ماتت في بيتها وحدها، لا راجل لا ولد لا بنت لا حتى شي حاجة. فعوض ما تيمشيو للمشاكل ديالنا قال لك الكد والسعاية، مشاو للكد والسعاية. الكد والسعاية شيء، والدخول في العلاقة بين الزوج والزوجة وإفساد ما بينهما، هذا راه العمل ديال الشيطان، هادو راه حزب الشيطان، هادو ما فيها لا إله ولا حتى. يتعلمون ما يفرقون به وبين زوجه، بين المرء وزوجه. أنتم حافظين تبارك الله عليكم. سيدي غير تزوجوا بلا قاعة الحفلات. بالمناسبة إلا تسمعتيو ليا الآباء، شجعوا بناتكم على الزواج. اللي جاو كان مقبول شوية توكلوا على الله، فهمتي؟ قرقبوا عليه، ما تخليوش يفلت. والبنات ما تبقاوش تقولوا حتى نقراو حتى نتخدموا، ما كاين لا قرايه. شوف كل شيء ممكن ديروه ملي تزوجوا، ولكن الا فاتكم الزواج ما غتنفعكم لا قرايه لا حتى حاجه، غتبقاو بوحدكم، فهمتي؟ ولا بحال بلارج، ومازال بلارج راه تيكون.